لا عم بحكي كحجم انا. لا والله هيك. هيك شبرين. اي والله. ليش؟ بصور هذا الزلمة بالدمام، جينا على الدمام نجرب اكله، قال لي صور لي، قلت له بس انا بحكي اللي بدوقه، قام قال لي احكي. دوق الخراطيش اللي عندنا. فشكي هي دوقها يلا. احكي. الله عليك معلم. ايوه. انت بتحط بس خبزه مشروح؟ لا، بحط مشروح وخبزه سياحي صغيرة. ما في كاتشاب؟ لا، الكاتشب ممنوع ممنوع. ممنوع، برافو عليك. كل العالم بتركب مع الكمامة الا انا، ما كانوا يعرفوا يلاقوا لي كمامه طويلة. بيقول لك حط لي كاتشب علقه بدال السيخ. عندك خراطيش وعادي. وماريا وكودو. حلوة ماريا، طيبة يعني. يلا كل وجبة مشوي بينزل معها هي؟ بنزل مع هي. او بروستد نفس الشيء. او بروستد. قلنا لهم زحمة للجماعة لبكناهم. ترس الإيمرية بالدمام، 1 2 3 4 5 6. شوفوا المحل ديكوريا بسيط جدا، ولكن أكلويا رائع جدا. ترس الإيمرية بالدمام. شاورما ناولنا. تبعوك معلم. إذا كنت مو من جماعة لأنه أنو جماعة الأوف، من الناس اللي بلشوا يحلوا البطاطا السميكة اللي بتيجي كلها زيت ومي وكأنها مسلوقة، لا بدي انتقدك بشغلة واحدة، دبس رمان غيره. لا عم بحكي كحجم أنا. لا والله هيك. هيك شبرين. اي والله نفس. انو انو وين؟ الو؟ صدقا شي مرتب، صدقا. وهي لا معجبني. انو انو بس بتلبك بالاكل. عيوني عمي تفضل معنا. هيك مثل ما شفتوا بالفيديو بينزل، واذا ما نزل معلم صفحتي موجودة وارقام التواصل موجودين. www.shuflihalfakh.com.net. طمعان؟ بس انت حليت مشاكل الكرة الأرضية. هي المصور حبايب طلبها عربي. أنا برأيي تنحط تحته خبزة مشروحة. هذا الزلمة مو سائل حدا، عم لي احكي اللي بدك اياه. انت دائما تشلحه، ريحة زنخة ما تعمل زنخة، شوف شوف الذوبان. بتعرفوا ريحة الجلدة الظريفة؟ هي ريحة الجلدة الظريفة. مريت عليه بناء على نصيحة الناس على انستغرام. يوم بيكون في شخص ماسك محل عم يقول لك صور فيديو بمساوئه بمحاسنه واللي بيطلع معك واحكيه بكل شفافية وصدق، فهذا الشخص بده يوصل لكم للبيت لحتى تجوا تجربوه وياخذ كمان ملاحظاتكم. وين ما وين، حياكم الله.